انا عم بينبذوني، انا ما حدا عم يطلع فيي، مع انه كانوا عم يعطوني ال attention بس it wasn't enough. I wanted more, I wanted more، وعم تكبر التحديات براسي وعم بخترع افلام براسي. بلشت الكول gradually، بلش يزيد كل شيء، بلش يزيد كل شيء. بلشت اتعرف على عالم بيتعاطوا pills. I started taking pills. كيف كنت تدفعي حقهم ولا كانوا هن يعطوك؟ لا، actually ما ضروري تدفع حقها يعني، بس تتعرف على حيلا حدا بتبلش هي مثل انه try this. صرت اسرق، صرت سرقت من اهلك؟ سرقت من اهلي كثير، لمرحلة انه صرت سكروا باب اوضتهم، نام تحت هيدا التخت تبعهم طول الليل بس لحتى اقدر ازمط على جيبة بيي. عم تضربي بعالم كثير، حتى عم تضربي بعالم ما بعرفها برات لبنان يبعثوا لي مصاري. شغلت عالم كثير، بعت ذهبيات امي كلياتهم، كلهم كلهم كلهم، بعت ذهبيات اخواتي كلهم، وصيغة اختي اللي تجوزت واولاد اختي، ما خليت شيء. لحتى اخر شيء وصلنا لل bottom line، بطل في شيء، بطل في مصاري، بطل في ولا طريقه امسك فيها مصاري، لحتى انا خلص انه قررت انه I had to، خلص استسلمت يعني، استسلمت وبطل عندي شيء، خسرت اهلي، اهلي عرفوا كل شيء. كيف وصلتي لهون؟ لما وصلت على ال bottom line خلص جربت كل الطرق والديتوكسات كلياتها ومشيت. خلص انه فت اونلاين، اول شيء قررت انه حاجي لهون شهرين. تعطيت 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 that night، ما خليت شيء. شوفي قديش يعني المدمن لاخر لحظة بيضل عم بيتعاطى. التأهيل اول 3 اشهر هن اصعب 3 اشهر، actually كل يوم بتقول بتوعي الصبح بتقولي بدي فل بدي فل، I can't do it، بدي فل، I can't do it. بس انه لما تتخطي اول 3 اشهر تبع انه I can make it, I can't make it، بتبلشي ترتاحي شوي شوي لما يطلع المخدر من جسمك، لما تبلشي توعي شو عم بيصير معك وشو عم بيصير حواليك، you start to feel safe. بلشت افهم، بلشت استوعب، بلشت اشوف العالم بطريقة different، بلشت اشوف الجماعة حوالي بطريقة different، بلشت اشوف المربيات حوالي بطريقة different، بلشت اشوف انه في اميات حوالينا اكثر من مربيات، بلشت اشوف اخوه حوالي، بلشت اشوف محبة وامان، بلشت اشوف ناس عم تعشقنا وعم عم بتحضننا بدون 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 اي مقابل. بفتكر المفتاح، هلا انا عم بتعلم منك اكيد، مش جاي اتفلسف، بس هن العالم اللي بتحطيهم حواليك اللي بيعملوا كل الفرق. كل انسان قاعد هون او وين ما كان عنده شغله وحده بده اياها، يحس حدا بحبه وهو يحب. خبصت بتأهيلي، ومع هيك المربيات وقفوا حدي، ساعدوني، سحبوني من الجورة اللي أنا فيها، وهن ما هن they didn't give up on me، ومع إنه بوقت أنا I gave up on myself. ما في مدمن ما بيعرف منه، اللي بده يخلص بيعرف منه، بده يرجع منه.